Bonsoir. Bonsoir. شو عم تصوروا؟ نوع فن، نوع فن، عم نعمل نوع فن. عم نعمل عم نعمل صحن تبولة. وين عم تصوروا؟ عم نصور بغزة تحت القصف. Bonsoir. شو صار بالموديل؟ موديل؟ وقعت. غرقت؟ غرقت. Bonsoir. Hi. شو عم نعمل؟ قاعدين. ليه قاعدين؟ في leaks هون وهيك جينا نشوف شو leaks. اليوم شو بشرتي شو leaks؟ في اكلاف مبين عليك من هون؟ ايه لا هالميلة هذيك الميلة مش مبينة. عندنا عمادة في وحدة رومانية بدنا نعمدها بالمي بس ناطرين الخوري. Bonsoir. Bonsoir. شو عم نعمل؟ عم نحل عبد بال piscine. كيف يعني؟ ما فيي اقول لك. هيدا عبد جوا؟ مرحبا. اهلا. شو عم نعمل؟ بيقولوا عم نصور. بيقولوا عم نصور. ايه شو عم تصوروا؟ عم نصور دعاية يعني. ايه شو عم بصير بهالدعاية؟ فيها توقف. ليه؟ سقعت بالمي وسقعة وهوا طب حدا منكم يدفيها؟ لك مين بده يسترجي يدق فيها؟ ما حدا بيسترجي يدق فيها. ليه؟ وين شعور المرأة؟ وين؟ اي ما بعرف شو عم بيصير يا man يا man شيء. والحقوق المرأة؟ حقوق راح راح حقوق المرأة مع شي مرأة. عم نعمل فيلم عن اغتصاب حقوق المرأة. وين هي المرأة؟ لا والله زيادة غرقت بال piscine. بهذا الشيء؟ بهذا الواحد. ايه شو بدك تعملوا هلا؟ عم فكر احكي جورجينا رزق بركي فيها تساعدها. بيمشي الحال؟ ان شاء الله، بس هي غرقت. غرقت راح. جلدت بعدين غرقت. وشو بدك تعملوا فيها؟ ما حدا مد ايده ليساعدها. وين الزلم؟ ما في رجال، ما في رجال، وين ما في رجال، بقى في رجال، بقى في رجال، كله قاعد.